سي سامي بن عياد، عضو المكتب التنفيذي لسوسيوس النادي الصفاقسي. سي سامي، جديد سوسيوس CSS، الحاجة اللي كنتوا تعطيو فيها معناها في قبل المباريات لجماهير النادي الصفاقسي. صحيح، المطويه نتاع ال club d'aujourd'hui بدلنا منها شويه، حسنا فيها، حاولنا نرضيو معناتها تطلعات الاحباء نتاع النادي الرياضي الصفاقسي. Chaque supporter من ال club يشد المطويه هذه، يقراها بالقدا ويشوف فيها les sponsors نتاعنا، فيها les partenaires نتاعنا. نحبوا يطلع عليها، فيها التشكيله، فيها ساعات نهبطوا فيها اخر التطورات الجديدة في سوسيوس. Donc ما نحبوش تقعد طايشه غاديكا في الستاد. حابين عملنا طورنا منها المرة هذيا باش juste العباد الكل، les supporters نتاعنا، تنتبه لها وتقراها بالقدا. من المفاجآت ال club aujourd'hui المرة هذه دخلنا فيها tombola اللي تلقى الرقم نتاعها موجود هنا. الرقم هذا يلزم ال supporter نتاع ال club يستحفظ به، خاطر باش يصير tirage au sort pratiquement بعد اي ماتش يكون في صفاقس. Tirage au sort هذا باش يربح معناتها un bon d'achat de 200 دينار مع اونس ماركت، يفرج شوية به الاحباء نتاع النادي نتاعنا. بالمناسبة هذه نحبوا نشكروا ال sponsor نتاعنا جديد اونس ماركت على ال bon d'achat هذا اللي عملوا لنا، بخلاف les sponsors اللي متعاون معنا في beaucoup d'activités اخرين معناتها في اللي قاعدين نعملوا فيهم في السوسيوس، كيما les score kits وال club d'aujourd'hui. ونزيدوا نشكروا les sponsors الاخرين نتاعنا اللي قاعدين يعاونوا فينا وين ما نلقاهم. اليوم في بالي اول لقاء لكم، اول tirage au sort معناها، فما ارقام كذلك طلعت، وكيفاش باش تكون يعني طريقه هذوما الخمسه؟ انتم قلتوا un bon d'achat، ولكن في المقابل انتم خذيتوا معناها اول tirage au sort نتاع خمسة ارقام. شنو بالضبط العمليه؟ لو كانت تفسرها لنا اكثر. Bon، حسينا ان l'info ما n'a pas bien circulé الماتش الاخراني، donc قلنا ثم لقينا احنا خارجين من استاد وكل، لقيناه مازالوا في بلايصهم. ال club d'aujourd'hui هذه ولا المطويه هذه لقيناها مازالت في بلايصها، donc حبينا باش نعطيو بزايد chance les supporters نتاع ال club. Les supporters ال club الكل راهم، مش كان السوسيوس، معناتها soit يكون سوسيوس ولا مش سوسيوس كيف كيف. المرة هذه حبينا باش نعطيو بزايد chance، هزينا خمسة نوامر، لعل وعسى يطلع numéro فيهم يجم يربح ال cadeau هذايا. Juste pour titre d'information، معناتها le premier arrivé premier servi، معناتها اول واحد باش يجي في ال tirage au sort باش تجبد الاسم نتاعو ويجي للمكتب السوسيوس لهنا في مقر النادي، ياخذ ال cadeau نتاعو بحول الله. الارقام اللي جبدت اليوم: عندنا 1746، عندنا 248، عندنا 1880، عندنا 19، وعندنا 483. نعاود ناكد، الرقم هذاك تلقاه موجود لهنا في اعلى المطويه من هنا، كيما هذه اللي في يدي تو تلقى فيها numéro 1018. Donc مع احباء النادي كان يثبتوا في الرقم هذايا، يجيب المطويه معاه ويجي المكتب لهنا ويربح ال bon d'achat نتاعو.